السلام عليكم بنات، نتمنى تكونوا بخير وعلى خير وعلى احسن ما يرام يا ربي. نتمنى تكون صحتكم مزيانه وال moral طالع، تكونوا 5 5. المهم في هذا الفيديو هذا بغيت نشارك معكم واحد الخريجه، غادي نمشي نصور لكم واحد ال vlog خفيف ظريف وصافي. وقبل ما نخرج من طبيعة الحال déjà لابسه حوايجي، غنصيب الميك اب ديالي وبغيت نشارك معكم المكياج اللي غندير. déjà راني غاسله وجهي، دايرة le gommage خفيف، وكذلك دايرة crème solaire، ودايره fond de teint، ومصيبه حجباني باش هكا نربح شوية د الوقت. غادي نصيب معكم العوينات ديالي، والمهم غنشارك معكم مكياج ساهل ماهل، تقدر اي وحده ديرو، كتعرف المكياج ما كتعرفش، مبتدئة غير مبتدئة، ساهل ماهل. وال palette اللي غنخدم شاركت معكم في الفيديو ديال المشتريات، صراحة زوينة، جربتها البنات واعرة، الثمن ديالها رخيص ولكن ال qualité ديالها واعرة، ديال كل نهار، والوان ترابيه، والحجم ديالها صغير، يعني ديرها في ال sac ديالك ما غتاخذ لك مساحة كبيرة. وإلا كنتي وصلتي لهنا وما مشتركاش في القناة فاش كتسناي؟ كنتمنى انك تكوني وحده من العائلة ديالنا وما تكونيش فقط غير ضيفه. وهذا الشيء غديريه بالضغط على زر ديال abonner او زر الجرس باش هكا يوصلك الجديد ديالي، والضغط على زر like الى عجبك الفيديو، وإلا ما عجبكش صافي على خاطرك وتخلي لي تعليق زوين بحالك. ايوا صافي البنات، دابا غادي ندوزو ان شاء الله باش نقادو المكياج. المهم بنات دابا غادي نبدا باش غنصيبو الميك اب ديالنا. بطبيعة الحال غنستعمل ال palette المحبوبة ديالي اللي هي اول لون غنبداو به وهو هذا، غادي ناخذ منه بسم الله واحد الكمية معقولة ونفطو نبداو نصيبو المكياج ديالنا. هذا غادي نديرو على la paupière كاملة، سواء الجفن المتحرك او لا الجفن الثابت كلها، يعني حتى توصل لجهة الحجبان بهذه الطريقة هذه. بحال غادي نثبت يعني ال fond de teint اللي درت قبل ولا l'anti-cernes اللي درت قبل بهاد البودر ديال ال fard à paupières كيف ما كتشوفوا معايا. نفس الشيء بالنسبة للعين الاخرى، نفطو ونصيب. دابا غادي ناخذ هاد ال rose هذا، ها هو هذا ال rose bébé زوين بزاف، بنفس الفرشات غادي ناخذو، ها هو غنديرو فقط هنا في الجفن الثابت. بسم الله غنبدا من الوسط ونخرج لبرا ونرجع ونحاول انني نسحب لبرا العين. شفتوا فقط في الجفن الثابت. نفس الشيء بالنسبة للعين الاخرى. Alors البنات دابا غادي ندير واحد اللوين، واحد نخدم بهذا ديال Essence، ها هي ال palette ديالي نوريكم، ها هو خدي بالصبيع ديالك الاسبوع ديال الخاتم، ها نتوما شوفوا على لون، شوفوا على لون البنات كيحمق صافي. وكديري في هذا القدام هنا د العين بسم الله باش هكا كيفتح اللون ديال العين. واعر بزاف هانتوما البنات بالاسبوع ديال الخاتم صافي. نفس الطريقة بالنسبة للعينه الاخرى، في القدام ديال العين كنصيبوه غير في القدام ديال العين، كنقيس الجفن المتحرك والجفن الثابت. هنا نرجعوا لل palette الاولى اللي خدمنا بها هذه، وغادي ناخذ واحد الفرشات بحال هكا، غادي ناخذ اللون الابيض هذا نقصو شوية، غادي نصيبوه تحت الحاجب، يعني من هاد النص حتى الجهة الخارجية ديال العين بحال هكا. غنصيبو اللون الابيض كيعطي واحد اللمعة زوينة وفي نفس الوقت كينقي يعني ال fard à paupières من تحت الحاجب. المهم بنات اللي بغات دير الايلاينر ديرو كيجي زوين، اللي بغات تكحل يعني يمكن ليها تكحل من طبيعة الحال. انا غادي نحاول ندير واحد الايلاينر ولكن ماشي بالقلم الايلاينر، غنديرو بهكا، غنصايبو ب fard à paupières. تاخذوا فرشه بحال هكا وناخذوا اللون الاسود، شوفوا الفرشة كيفاش دايرة صافي. وغتجيو هنا تحاولوا ديروا واحد الايلاينر خفيف، شفتوا voilà. غادي ناخذ شوية وغنصيبو في العين الاخرى بسم الله. تيجي مخدوم نيشان. شفتوا؟ شفتوا كيفاش هاد الفرشة هادي كتساعد بزاف. هاهي شفتوا الشكل ديالها كيفاش داير بحال هكا، كتساعد بزاف باش انك تخدمي الايلاينر بسهولة بسهولة. المهم كنحاول نقادهم باش هكا يجيو فحال غير خفيف. voilà وندمج غير بشوية بنفس الفرشات. هانتوما شفتوا ثاني نفس الشيء بالنسبة للعين الاخرى. شفتوا يعني واخا ما تكونيش كتعرفي تصوبي ايلاينر، انا عطيت لكم الفرشة باش تخدموه، كيجي واعر كيجي مصيب هو هذاك. حتى الا كنتو كديروا الايلاينر ديال مايبلين هذاك le gel اللي داير على شكل جيل كيكون فواحد القريعه صغيرة، تقدروا ما تخدموش الفرشة ديالو، تخدموا هذه كتسهل لان جاية مرسومه، كتسهل عليك انك تقادي الايلاينر بحال كتشديه وتركب. تخدموا باي ماسكارا نتوما كتخدموها، مهم اي نوع ديال الماسكارا. انا عندي هذه ديال Golden Rose ها هي، وعندي هذه ديال مايبلين نيويورك ها هي. اول حاجة غنخدم بهذه ديال مايبلين. شوفوا الفرشة ديالها كيفاش دايرة رقيقه، شفتوا؟ راه قربت تسالي ليه، خصني نعاود نشري عاوتاني. المهم اشنو كديروا فاش كنديروا الماسكارا؟ بحال كترمشي عليها، غادي تحطي الفرشات بحال غترمشي عليها، غتحركيها في نفس الوقت وغترمشي عليها. شفتوا البنات؟ ضروري ترمشوا عليها وتسحبوا من التحت هكا باش تجي العين مسحوبه. شفتوا كيفاش كيطلع الميك اب ساهل ماهل ما كيديش الوقت. انا غير حيت دابا كنشرح لكم داكشي علاش نقدر ندي شوية د الوقت، ولكن فاش كنكون كنصايب هكا عادي بلا ما نصور راني كنساليه دغيا. فقط بقى لي غير الرموش السفليه حتى هما نصايبهم باش هكا العين كنحاول نخدم هاد البليصه هادي اللي هنا، العين كتبان كبيرة، هو الميك اب عاد كيبدا يبان. شفتوا اش كدير له التكحيله سبحان الله عاد كيبان الشكل ديالو. نفس الشيء عاوتاني بالنسبة للعين الاخرى. الا بغيتو ترسموا المدمع ديال العين بامكانكم، انا غنكتفي بهذا الشيء هذا. المهم انا كنحاول نعطيكم des astuces وحيل بحال هكا باش تصايبوا ميك اب يبان زوين، يبان مصروع ويبان واعر، ولكن ما فيهش جهد كبير. voilà les filles، الا وصلتي حتى لهنا وكنتي مازال ما مشتركاش في القناة فاش كتسناي؟ كنقول لك مرحبا والف مرحبا، ما تحتاجيش العراضه دار ظهرك كما كنقولوا. وشكرا بزاف على التفاعل ديالكم وعلى قلوبكم الطيبة، شكرا بزاف بزاف، شكرا جزيلا لكم. وصافي دابا غناخذ Golden Rose هذه وغنعاود نخدم بها من الفوق. شوفوا الفرشة ديالها كيفاش دايرة، هذه ها هي ديال Golden Rose، وغنعاود نخدم بها الرموش ديالي عاوتاني من الفوق، وكنسحب العين ديالي من برا. ضروري ديك السحبه كتعطي العوينات كيجيو بحال القطيطه، كيجيو زوينين بزاف، كيطلع الميك اب واعر. انا البنات كنحاول نشرح لكم من قلبي بحال كنشرح لخواتاتي، بحال راه حنا جالسين دابا كنحس بكم بحال راكم جالسين معايا فهمتوا، كنشرح لكم وكنهضروا. المهم بنات دابا غادي ندوزو لاحمر الشفاه. اول حاجة غنحتاجها وهي هاد ال traceur هذا ولا هاد القلم ديال الشفاه. هادو راهم موجودين متوفرين، كيبقاو لمدة ديال 24 ساعة هما دايرينها هنايا. المهم البنات هادو راهم متوفرين بصراحة زوينين، انا كيعجبني نطراسي بهم ونعكر بهم، واعرين بزاف. بالنسبة la référence ديالو انا غنكتبها لكم هنايا، نخليها لكم مكتوبة. صراحة واعرين بزاف. بالنسبة لل rouge à lèvres الثاني اللي غنحتاج معاه، انا كيعجبني نميكسيهم. تقدروا ديروا اي fard à joues عندكم كتفضلوه. بالنسبة لي انا كيعجبني ندير هاد ال rouge à lèvres هذا على شكل fard à joues، ها هو سميتو Karité، صراحة زوين بزاف. المهم غادي ناخذ منه شوية، انا نوريكم اللوين ديالو كيفاش داير، صراحة مزيون. ها هو غادي ندير منه واحد شوية هكا في العظمة الخد ديالي. بسم الله. كنحاولوا نخدموا ال fard à joues ديالنا حنا كنسحبوا للفوق باش هكا الخد ديالنا كيبان مرفوع، شفتوا كيعطي واحد l'effet زوين بزاف. ومن بعد تقدروا تدمجوه بيديكم ولا تاخذوا الفرشات ديال ال fard à joues ولا ديال الاحمر الخدود وتدمجوا بها اللي بغيتو بحال هكا باش كيتدمج مزيان. وانتم كترفعوا الخد ديالكم هكا للفوق بحال كديروا ال contouring، كيجي الخد ديالك مرفوع ومسحوب للفوق، كيجي زوين بزاف، كيعطي واحد l'effet واعر، حتى الخديدات كيبانوا عندك. voilà وكندمجوا. المهم تقدروا ديروا الا بغيتوا ال highlighter، تقدروا ديروا ال highlighter هنايا. انا كنحماق على ال highlight، ولكن حيت دابا النهار ما صراحة ما بغيتش نديرو، بركة عليا كنظن هكا راه. نتمنى الا كنتي وصلتي لهنا ومازال ما درتيش like، مازال ما فعلتيش زر الجرس، فكنتمنى انك تفعليه وتكوني وحده من العائلة ديالنا. شكرا بزاف بزاف. المهم بنات، كان هذا ال tutorial اللي شاركت معكم هذا النهار، كيجي زوين بزاف ونتمنى انكم تجربوه. الا كانت عندكم حتى شي مناسبة تقدروا ديروه، كيجي زوين بزاف بزاف، كيجي واعر وسهل لا بالنسبة للمبتدئات ولا بالنسبة لغير المبتدئات. المهم حبيبات ديالي، دابا اشنو غادي ندير؟ غادي نمشي نقاد الشعير ديالي الا بغيت. المهم نشوف، يمكن غنخليه هكا بهاد التسريحه هكا كيعجبني وصافي. وغادي نخرج نديكم معايا للبرج ونضربوا هكا شي دويره، نشوفوا شنو كاين تما، نشوفوا الجديد ديال الميك اب، نشوفوا شنو كاين، وغنصور لكم داكشي كامل اللي غندوز بحداه. ومهم الا شريت شي حاجة بطبيعة الحال غنشاركها معكم، ما شريت والو صافي، ما شفتوني ما شفتكم. يلا البنات، بالسلامة عليكم حتى البرج ان شاء الله. يلا حبيبات ديالي. وهاد ال botte هذا خديتو البنات من البرج، الصراحة زوين، فيه le noir وفيه ال gris وفيه هاد اللوين هذا هو اللي اختاريت، صراحة كيجي واعر في اللبسه بزاف. وحاجه اخرى خديتها وهي هاد الايلاينر هذا ديال Top Face، صراحة زوينة البنات. واخر حاجة غنوريكم وهي هاد ال glue هذا ديال الضفار البنات، راني déjà بارطاجيتو معكم. وبالنسبة للبنات اللي كيسولوني على ال glue ديال الضفار اللي كنخدم حاليا، وهو هذا ديال التيكو 110، صراحة زوين بزاف البنات وكيشد يعني مده بنات. بالنسبة للبرج صراحة داكشي اللي لقيت، خديت غير داك ال botte، لحقاش كلشي السلعة اللي كانت ديال العام اللي فات وكاين اللي كيديروا السلعه، فقلت من الاحسن حتى تقرب يعني الوقيته راس العام وعاد ديك الساعة تمشي نتقضى شي تقضيه مزيانه للعام الجديد ان شاء الله. المهم الا وصلت حتى لهنا ما تنساونيش من التفاعل ديالكم، اشتراكاتكم، تعليقاتكم الطيبة و les likes ديالكم وال partage مع الاهل والاصدقاء. شكرا بزاف على المشاهدة ونتلاقى ان شاء الله فيديو جاي. السلام عليكم.